السلام عليكم ورحمة الله. الزلف اللون. فضيحة أخرى من العيار الثقيل تقوم بها العصابة الجزائرية، يعني العصابة الحاكمة بالجزائر شامبيون تاع التصوير، والو ما يسلك من عندهم. يزوروا الانتخابات الرئاسية، يزوروا انتخابات تاع الفوتبال، درك واش ولاو يزوروا حتى اسماء المرضى والاجانب. يا عجبا، يعني تشوف اليوم لما جريدة لو موند فرنسية تحط لك على اون le chef du front pour les soigner du Covid-19, selon le journal Jeune Afrique, Brahim Ghali a été hospitalisé d'urgence en Espagne, près de Saragosse, sous un nom d'emprunt algérien. وهذه كل بس الإعلام فقط بها. جون أفريك مالولي بداوها، بعد كان نوتيسياس موقع الإسباني، خلاص دابا ما كانش السر. شفتو كيفاش هما عم بالهم يديروا السر. وعلاش الحكاية هذه الفضيحة هذه؟ وعلاش؟ لأنه الراجل مرض بالكوفيد، وخليني يقول لك عنده سرطان في الجهاز الهضمي، ولكن بيان اللي خرج على تجي من عند البوليزاريو يقول لك le président de la RASD et chef du Front Polisario est en soins et sous observation médicale depuis plusieurs jours après avoir contracté le Covid. A précisé un communiqué de la présidence, nous informons les citoyens et citoyennes que son état n'est pas inquiétant et qu'il se rétablit. مربين على الكذب وما تربى على الإصابة على الكذب. Alors يقول لك son état ce n'est pas inquiétant et il s'est rétabli. ولكن البارح كان فيديو سيركولي فيها احد المسؤولين تاع البوليساريو يقول بلي راهو مات. تعرفوا هما ترباو على عند العصابه بالضبابيه، ما كاش اعلام. هاو سمعوا هذا. حقيقه الشعب الصحراوي اليوم يودع قائد بارز، قائد كبير، قائد فقدانه ليس فقط بالنسبة للشعب الصحراوي فقط خسارة، لكن بالنسبة لكل الشعوب الطواقة للحرية والاستقلال. الآن احنا في مرحلة انتقالية، وسيتم لاحقا في ظرف 40 يوم انتخاب أمين عام جديد لجبهة البوليساريو. شفتوا هذا ولكن ما كان حتى شيء رسمي. داير المشكل لينا انه هذا الجمهوريه الصحراويه الديمقراطيه ما عندهاش موقع الكتروني، ما عندهاش سيت انترنت، جمهوريه كامله. والبوليزاريو هذايا مع كل الامكانيات اللي عنده مكاتب في بروكسل، في باريس، في مدريد، بارتو، عنده امكانيات، عنده دراهم من عند الجزائر طبعا، ما عندوش موقع الكتروني. عيط نحوس كش ما صيبان السيت تاع البوليزاريو ولا تاع راس دوالو. هذا يعني انه ما كاش كومونيكاسيون. سمعت فيفون heureux فيفون كاشي بور اتر heureux. هاو ما يداك تربية العصابة هذا باش يجيك منهم. هما ما يتلاموش، انا ما نلومهمش مساكن، ما راهم في يدين عصابة تاع مجرمة، عصابة حكمت الشعب 40 مليون سيطرت عليه، وراه كل يوم كل جمعة يخرج يقولها قيليني عطنا عفينا وما حبيت تلقط. حبيت البوليزاريو كم شامي والله يخنقوهم في نهار. فوالا هايديك ضحايا تاع العصابة. نرجع للموضوع تاع التزوير. وعلاش يزوروا ويديروا اسم مستعار وقدامنا؟ وعلاش؟ الراجل مرض طبعا كما مربين عند عصابة يلزم هو يروح للخارج. الجزائريين ممنوع عليهم يروحوا للخارج يداويو بدراهمهم، ماشي بدراهم الخزينة، راهم غالقين الحدود، ما كاش طيارات. الجزائر ما عندهمش الحق حتى
حتى باش يعالجوا في الجزائر، لانه اللي باش يعملوا العمليه ما كانش البونج، با دانستيزي، واللي راح سيرفيس ريانيماسيون ما كانش انستيزي بور لي انتوباسيون. سي ابراهيم غالي جابوا له طياره مجهزه، ان افيون ميديكاليزي، وراح له شنقريحه لتندوف وقالوا نبعثوك لاسبانيا. طبعا على مخازن الجزائر، من الشعب الجزائري، لا علينا. هذا موضوع اخر، هذا في موضوع التزوير. وعلاش يديروا له اسم مستعار؟ يسموه بن بطوش، لا بطوش محمد كما بودحدح يجيب لك غير بالتزوير. وعلاش التزوير؟ لأنه السيد هذا مطالب في إسبانيا من طرف القضاء الإسباني، والقضاء الإسباني مستقل، ما كاينش التليفون. وعلاش مطالب؟ لأنه ارتكب جرائم ضد الإنسانية، يتربى عند العصابة. واش حبيتو يدير؟ يتعلم يغرس النوار؟ جرائم ضد الإنسان. واش الجرائم هذه؟ كاينه وحده شاكيه به لأنه اغتصبها لما كان ممثل تاع البوليزاريو في إسبانيا، وحده شاكيه به لما كان وزير الدفاع تاع البوليزاريو، وهذه في داخل الأراضي تاع تندوف تاع في المخيمات، استعبدها وعذبها واغتصبها. كاين اخرين كانوا مسجونين في تندوف، راحوا ثاني شكاو به لما تم اطلاق سراحهم، شكاو به والقضاء الاسباني راه يتبع فيه. هذه معلومات هذو توجدوها في ويكيبيديا، سمعت عندكم كل التفاصيل. احنا ماناش هنا باش نتكلموا على التفاصيل على التعذيب اللي دار ولا الاغتصابات ولا، وانما نتكلموا على التزوير تاع العصابه. الور كيما هو مطلوب في اسبانيا، من المفروض اديه لجهه اخرى، اديه لفرنسا، اديه لايطاليا، اديه لالمان، سي تبونا عنده معرفه ليه، اديه لروسيا، اديه للسويد. وعلاش اسبانيا؟ اما العصابه حابه تتخلص من الراجل هذا ويلعبوها خليوه تحت اسم مستعار وبدا، ومن بعد يكشفوا البازقه باش تحكم، باش يحكموا اسبانيول، وبالتالي باش تخلصوا منه، لانه العصابه ما واحد ما تقدرش تجيريه تقتلو. قتلت بوضياف، ابو الثوره الجزائريه قتلاتو بكاميرا تلفزيون يشوفوا شاهدين، ما تردوش قتلوه. الور هذا قلبوا نعطوه للسبنيول. سينو علاش خرج الاسم؟ يخرج السر انه ها تحت اي اسم وباش من جواز. هما اللي باعوا الميش، مدوه ويبيعوه. هاي يمدوه، قال روح خدا ضمانات ومنها ما تخافش. درك إذا السيد هذايا عاش، لأن سيرك اسبانيول يخلوه يخرج، وإذا ما عاش، لأنه البارح قلناو عن وفاته، كيفاش راح تخرجوا ميت باسم بن بطوش ولا تخرجوا باسم ابراهيم غالي؟ واش من وجه تقابل بيه العصابه السبنيول لما يقولها زورتوا ودخلتوا الاخر وكذبتوا علينا؟ شو التبهدله هذه؟ شوف هذيك التبهدله، يعني شو عمرها الجزائر ما لحقت مستوى متدني لهذا النيفو هذا، انكرويبل. سبنيول درك نفاقولهم، ايوا درك جميع من يدخل الباسبور الجزائري عندهم يشكوا فيه،
جميع من يدخل باسبور الجيري يشكوا فيه في اسبانيا. وعلاش تدخل فيه انت باسبور الجيريان صاحبي؟ دا عندهم دي باسبور اسبانيول كيما هذا، بعثوا لفرنسا، بعثوا. ارض الله واسعه، ارض الله واسعه. وعلاش تبعث في اسبانيا وتبادل في روحك مع ربي يقدر الخير على بلادنا. راك تشوف والو مسلك من هاد الاصابه، حتى المرضى ما سلكوش، وباش لي متردد يصوروا باش يخرجوه باسم مصور. بنبطوش مرقوله دوك يخرجوه بنقردوش. هيا خرجوا له. سبحان الله. ربي يقدر الخير بلادنا، وربي ان شاء الله يهنينا من هاد الاصابه هذه. صحة فطوركم وصحة سحوركم. السلام.